بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نبدو في الدرس الرابع بعدما كان الدرس الثالث هدرنا على هذه في المنيو تاع موديفيكاسيون، درنا الديكالي وتعلمنا ثاني اجوستي وهذه برولونجي. في هذا الدرس الرابع ان شاء الله غادي نشوفوا هذه تاع الراكور والشونفران، نشوفوا كذلك الروتاسيون وكوبي. نجو هنايا نديرو اكزومبل تاع نبدو بكوبي. بار اكزومبل نديرو هنايا مستطيل ولا مربع ولا اي حاجه اللي نديرو عليها كوبي. بار اكزومبل نديرو مستطيل عشوائي، نديرو هنايا اوكي. هنا راه عندنا مستطيل عشوائي، هذا اللي باه نديرو عليه كوبي. نجو هنايا لهادي، هذا الرمز هنايا فيه 3 دويرات، نكليكو عليه، ها راهم كاتبين لك كوبيي. نسيليكسيونو لوبجي اللي باه نكوبيوه هنايا، باغ اكزومبل نكوبيو هذا ونديرو اونطري، ونعاودو نولو هنايا نختارو مين غادي نكوبيوه. ها نديرو باغ اكزومبل منا ندوه ها في اي مكان نكوبيو عليه. هو نفس الشيء كيما موف، مي موف ولا ديبلاسي، بصح ديبلاسي هو بروحه اللي ديبلاصا، بصح في الكوبي يديرلك شحال من نسخة. تبغي دير باغ اكزومبل تحطها هنا، واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا. كي تبغي ديره في خط واحد معاه، نجيو نديرو اورطو كيما تعلمناها هنايا اف 8. ها يجي في خط واحد نحطو هنايا نعاودو نجيو هنايا تحت، ها ولا هنايا، هاي نديرو اونطري. لاحظتو درنا شحال من نسخة عن طريق كوبي. كذلك نجمو نستعملو بار اكزومبل نديرو كوبي دائرة ها هي هنايا دائرة، بار اكزومبل دائرة هنايا اوكي. نجو هنايا نديرو كوبيي، نختارو الدائرة، نديرو اونطري، نديرو من المنتصف بار اكزومبل هنايا، ورانا دايرين اورطو. نختارو بار اكزومبل شحال نديروها كوبيوها ب 400، نكتبو هنا 400 اوكي. ها هي ندير اونطري، يعني الكوبيات ب 400. كي نكونو مخلينها اورطو تجي في نفس الخط. هنا فيما يخص كوبي، عاودو نقلبو هادو، نروحو لدروك. يعني كوبي هي كيما موف، بصح موف هي ديبلاسي كيما ديبلاسي، بصح ديبلاسي كيما راه تحوله لك، بصح كوبي ديرلك شحال من نسخة اللي راك باغيها نتايا. هنا باش تسهل علينا المعلومات، بار اكزومبل دير بلون تاع دار تبغي تكوبي كيفاش شحال من واحد. بار اكزومبل سيتي تبغي دير سيتي قاعد دير كيف دير وحده ودير كوبي عليها. نجو هنايا دروك نديرو هادي الراكور، نرسمو هنا خط، نعاودو نديرو هنا اورطو، راهي اورطو مفعلة. نديرو خط تاع فيه بار اكزومبل 500 اوكي. نعاودو هنايا نهودو نديرو 700، خط فيه 700. نعاودو هنا بار اكزومبل نديرو 900، 3 خطوط اوكي صا يكفو. نجو هنايا نديرو راكور. هذا راكور نحتاجوه بار اكزومبل يكون عندنا تروطوار، بار اكزومبل تروطوار داير كي من هاك، نبغوه هنا عند الدورة نديروه دايرة على حسب زاوية. نختارو هنا راكور، نجو هنا تحت يعطونا خيارات، نختارو ريون يعني باغيينه بار اكزومبل 45 دوغري، نكتبو 45 ونديرو اونطري، نسيليكسيونو الخط الاول والخط الزاوج، ها هو زاوية 45 دار بيها. بار اكزومبل نجو للخط الثاني هذا اللي هنايا، نعاودو نديرو راكور، نجو هنايا ريون، نختارو بار اكزومبل 80، نديرو اونطري، نجو هنايا نديرو الخط الاول والخط الثاني. لاحظوا راه دار بزاوية 80 دوغري. هذا هو العملية راكور. هذا نديرو جينيرالمون في تكون عندك طريق ولا دير دورة ولا في اي حاجة تستعملها. دروك عندنا الشونفران هو نفس بريسك كيما الراكور،
بصح هو على يجي على شكل خط. نعاودو نديرو مثال واحد اخر، نديرو هنايا خط هنايا فيه، نديرو 600 باغ اكزومبل، اوكي 800 600 1000 نديرو 450. نجو هنايا اونطري، نجو هنايا سيليكسيونو شونفران، ها هي شونفران فيها خط كيما راكم تشوفوا. هي في كل في هذا المنيو في كل وحده نخيروها يدير لك بعد الشرح قليل. ها ولا الشرح راه كاتب لك لي ديستونس اي لي زونغل كيما راكم تشوفوا. نتركو على الشونفران، نجو هنايا نديرو ليكار، نكليكو على هادي تحت ايكار، نديرو ايكار تاع باغ اكزومبل نديرو 200 200 في الخط الاول اكس، والزاوج نديرو 500 باغ اكزومبل. اوكي نجو الخط الاول هذا اللي درناه ونعاودو سيليكسيون خط الزاوج. لاحظوا اكس 200 وال اكس و ايكغيك 200 في ال 500، هيا عطانا هاد الخط كيما هاك مائل. باغ اكزومبل نجو هنا نعاودو نسيليكسيونو شونفران، نعاودو نديرو شونفران، نديرو ايكار، دروك نديرو باغ اكزومبل نديرو 150 الاول والزاوج نديرو 300. اوكي نسيليكسيونو الخط الاول والزاوج الثاني. لاحظوا تغيرت، ضارب الاكس عندنا هنا بشحال دارت 150 وهنا 300 نفس الشيء. نبغوا نخلوها غير هي، نعاودو نديروش نكليكو غير على شونفران تقعد غير هي نورمالمون، نديرو ها اكس ها اي قعدت 150 300. ها جو هنايا هاك مازال ما سيليكسيونيت الشونفران، نعاود شونفران ها الخط الاول ها الخط الثاني. لاحظتو كي تغيرت، هادو نسحقوهم كذلك. نبغو يكون عندنا زوج خطوط، نبغو نديرو في القنوت نديرو زاوية ولا نديرو خط، نستعملو الشونفران ولا راكور. هيا والى هنا نتوقفو ونكملو الدرس القادم ان شاء الله. السلام عليكم.